السلام عليكم. اليوم على الحلقة الرابعة من أسئلة في كرة القدم. اليوم راح نتعرفوا على سؤال مهم جدا واللي يسقسوه بزاف الناس. تابعوا معنا. تختلف احتفالات اللاعبين في مباريات كرة القدم بعد تسجيل كل هدف، وكل يحتفل على طريقته الخاصة. قد تكون ردة فعل وقد تكون مفتعلة، ومنهم من يقوم بالرقص، ومنهم من يقوم بالسجود، ومنهم من ينزع قميصه تعبيرا عن فرحته بالهدف. لكن ما هي الاحتفالات التي لا يسمح بها القانون، ولماذا؟ المحطم للأرقام. كما نعرفوا الاحتفال بنزع القميص أو تغطية الرأس به يعتبر مخالفا للقانون، فيتحصل اللاعب مباشرة على الإنذار. لكن ما هو السبب في وضع هذا القانون؟ وضع في اللائحة في الأول من جويلية سنة 2004 من طرف الفيفا بعد حادثة فورلان عندما نزع قميصه احتفالا بالهدف، ولعب بدونه لفترة من المباراة ولم يرتديه حتى أول توقف للعب. والحقيقة أنه تم اقتراحه من عضو الفيفا الفرنسي جيرون فاكه، وذلك لأسباب تسويقية بعدما تضررت العلامات التجارية التي تظهر على القميص، والذي يعد الاحتفال بالهدف فرصة لها للإشهار والظهور على الشاشة. ماشي غير نزع القميص اللي عاقب عليه القانون أثناء الاحتفال بالهدف، كاين عقوبات أخرى اللي عاقب عليها القانون واللي هي التسلق على السياج، القيام بأي إشارات أو أفعال استفزازية قد تكون سياسية أو دينية، كذلك تغطية الرأس أو الوجه بقناع أو أي شيء مشابه. نروح للسؤال الثاني: هل يتم إلغاء العقوبة إذا ألغي الهدف؟ راح نجيبوا مثال باش نفهموا غاية. مثلا اللاعب قام بتسجيل هدف، مباشرة بعد تسجيل هدف اللاعب راح نزع القميص تاعه. هنا الحكم تبين له أن الهدف تسلل، إذا يتم إلغاء الهدف. هل يتم إلغاء العقوبة على اللاعب؟ لا يتم إلغاء العقوبة على اللاعب. يتحصل اللاعب على بطاقة صفراء لأن هذا السلوك يندرج تحت السلوك غير رياضي، والسلوك غير رياضي غير قابل للإلغاء. نظن كنتوا استفدتوا من الحلقة. اللي عنده أي سؤال يحطها لنا في التعليقات، ممكن يكون سؤالنا في الحلقات القادمة. اللي عجبه الفيديو يشاركه مع صاحبه اللي دائما نتناقر معاه في مجال كرة القدم. إلى سؤال آخر، وما تنساش أبوني في لاشين. سلام. كنت دير فيه فيديو حتى تسمع السماء.